أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا النهاردة صفة جديدة من صفات سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. الصفة دي هي صفة المشية. كيف كان يمشي النبي صلى الله عليه وسلم؟ هنتعرف النهاردة إن شاء الله من خلال الروايات على مشية النبي صلى الله عليه وسلم. أول رواية معنا عن سيدنا علي رضي الله عنه، كان إذا وصف النبي صلى الله عليه وسلم يقول: كان إذا مشى تقلع كأنما ينحط من صبب. يعني إيه الكلام ده؟ كان إذا مشى تقلع، أي كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا مشى يرفع قدمه من الأرض بكل قوة وحيوية ونشاط، وكأنما ينحط من صبب، كأنه بينزل من مكان مرتفع، كمكان منحدر، كأنما ينحط من صبب. وده طبعا بيؤدي إلى نفس المعنى، إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يمشي بكل حيوية ونشاط وقوة وهمة صلى الله عليه وسلم. هنا معانا رواية أخرى لسيدنا علي رضي الله عنه يقول: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا مشى تكفأ تكفؤا. وفي رواية أخرى: كان صلى الله عليه وسلم إذا مشى تكفى تكفيا، سواء بالهمزة أو بغير الهمزة. يعني إيه الكلام ده؟ يعني إيه تكفأ تكفؤا أو تكفى تكفيا؟ هي بتؤدي نفس المعنى بتاع قول علي رضي الله عنه في أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا مشى تقلع. يعني النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا مشى يميل إلى أمامه ويرفع قدمه من الأرض بكل همة ونشاط. هكذا كانت مشية النبي صلى الله عليه وسلم. ومعنا رواية أخرى في قمة الروعة والجمال لسيدنا أبي هريرة يقول: ما رأيت أحدا قط، عمري ما شفت في حياتي أبدا، ما رأيت أحدا قط أسرع في مشيته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. عمري ما شفت في حياتي أبدا حد بيمشي أسرع من سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه يكمل ويقول: كأنما الأرض تطوى له. يعني إيه الجملة دي؟ ببساطة جدا كده، لو حبينا نضرب مثال، لو قلنا إن دي هي الأرض، وسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم أحب أن ينتقل من هذا المكان وأن يصل إلى هذا المكان، ودي المسافة اللي هيقطعها. على حسب رواية سيدنا أبو هريرة كأنما الأرض تطوى له، يعني الأرض يتقلص حجمها وتقل المسافة حتى يصل النبي صلى الله عليه وسلم من المكان الذي فيه إلى المكان الذي يريده في أقل وقت ممكن. كأنما الأرض تطوى له. وهنا بيقول كأنما، يعني ده لفظ تقريبي، كأن الحاجة دي ممكن تحصل. ولكن في رواية أخرى صرح أبو هريرة بأن الأرض فعلا تطوى له، وهذه معجزة للنبي صلى الله عليه وسلم. سيدنا أبو هريرة بيكمل ويقول: إنا لنجهد أنفسنا وإنه صلى الله عليه وسلم لغير مكترث. يعني إيه؟ يعني إحنا كصحابة لما بنمشي مع سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بنطلع عينينا، بنمشي بكل طاقتنا، نتعب أنفسنا، وإنا لنجهد أنفسنا، بنحملها فوق طاقتها. ومع ذلك كل ده علشان نبقى في موازاة النبي صلى الله عليه وسلم، نبقى ماشيين سوى النبي صلى الله عليه وسلم. وإنا لنجهد أنفسنا وإنه صلى الله عليه وسلم لغير مكترث، يعني لغير مبال، يعني اللي هو بيمشي ده دي مشيته الطبيعية. هذه السرعة التي في مشيته التي تظهر عليه وهو يمشي دي طبيعته، بيمشي ببساطة جدا وعلى طبيعته جدا. يعني هو صلى الله عليه وسلم ما رأيت أحدا أسرع منه، يعني هو سريع لأنه قوي صلى الله عليه وسلم، وهذا يدل على ما عنده من قوة وهمة ونشاط وحيوية صلى الله عليه وسلم. ومع كونه يمشي بهذه السرعة يأتي سيدنا أبي هريرة رضي الله عنه في نهاية الرواية ويقول: وإنه لغير مكترث، يعني مع كل ده بيمشي على طبيعته، وهذه هي طبيعته في مشيته صلى الله عليه وسلم. لذلك قال القائل: سعيد على من قدميك سارا، وليس بمدرك أبدا خسارا، ومن يعدل بكم يلقى الدمار، ويلقى في لظى يوم الزحام. صلى الله عليك يا سيدي يا رسول الله. وبكده تكون انتهت حلقة النهاردة. أشوفكم في حلقة جديدة إن شاء الله. لا تنسونا من صالح دعائكم، ودمتم في رعاية الله.